السلام عليكم. غادي نعطيكم واحد الوصفه اليوم انا جربتها. هذه غير تمر وقرنفل، ها هو ديروه مع عمروه كما قال اللي غادي يقدر شي ياكلوه يجي حار، يعمروه بقرنفل والصباح يفطر بواحد الوحيده ولا جوج علاش قدر. راه الجهاز التنفسي بعدا كيسرحوا والكحه. المهم انا جربته راه الحمد لله. وديروا كلشي توكلوا على الله، اللي قد على تمره ولا على جوج ولا على تمره مزيان وقرنفل راه مزيان، راه كلشي راه الحمد لله. وجربوا على صدى ربي. هانتوما غتخدموا بطريقتكم، غتعمروه بقرنفل غسلوه ماشي ديروه هكاك راه تيكون مببر. وكاين واحد كما قال هذا سميتو انا حطيته هنايا، هذا الخرشف، هذاك القلب ديالو راه مزيان، اما تمضغوه وتسلطوا داك الريق ديالو راه كيحيد كاع، شوف كاع الجروح لداخل حتى الجهاز التنفسي كيسرح. انا جربته وجربوه على صدى ربي وما غتخسروا حتى شي حاجه. قرن هذا سميتو راه الخرشف راه موجود، ما كتجيبوه حيدوا القلب هذا ها هو. وعليكم السلام.